خير خلق الله وخاتم رسل الله سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم أن نلقى الله. وبعد، فحقيقة أنا في غاية السعادة والسرور بزيارة هذه الجامعة المباركة، وسعدت كثيرا حينما حضرت درس فضيلة الشيخ أرشد سعيد كاظمي بارك الله فيه، واستفدت منه كثيرا، وهذه بركة من بركات هذه المدرسة. فعليكم بالتمسك بالجلوس بين يدي الشيخ، أن هذا الشيوخ والعلماء والفقهاء هؤلاء علوم ربانية الله سبحانه وتعالى يعطيهم العلم. لماذا؟ لأن هناك إخلاص، وهناك دأب في طلب العلم، وهناك استمرار، وهناك ذهاب وإياب ولقاء للعلماء والمشايخ. ونحمد الله سبحانه وتعالى كل الحمد على نعمة الإسلام، وكفى بها نعمة. الله سبحانه وتعالى الذي أذن لهذه الأرض الطيبة أرض باكستان أن يسطع عليها نور الإسلام. ونور الإسلام لم يأتي إلى هذه الأرض الطيبة المباركة وإلى بقاع الدنيا كلها إلا لأن هناك أسرار عظيمة جدا في الإسلام وفي رسالة الإسلام. ومن أسرار هذه الرسالة أنها رسالة وسطية، وكذلك جعلناكم أمة وسطا. هذه الوسطية لا تجدها إلا في رسالة الإسلام. وسط في كل الأمور، وسط في التوازن بين أمور الدنيا وأمور الآخرة. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك. توازن بين الدنيا والآخرة. فهو رسالة الإسلام ليست طلبا للآخرة فقط، وإنما لا تنس نصيبك من الدنيا. لابد أن يكون هناك موازنة. فليست الرهبانية في الإسلام، لا رهبانية في الإسلام. لابد أن يأخذ أمور الدنيا حقها حتى تستمر الحياة وتستمر أهداف الإنسان في هذه الأرض. لأن الله سبحانه وتعالى يقول إني جاعل في الأرض خليفة، للتعمير والإعمار فيها، ولأن تكون الإنسانية تأخذ حقها وتكون موجودة على هذه الأرض وعلى هذه البسيطة. فالوسطية عليكم أن تتمسكوا بها، وإياكم والغلو والتشدد. وهذه الآفة هي آفة الأمة التي تمر بها في هذه المراحل، الغلو والتشدد. مشكلة كبيرة. هذه المشكلة تكمن في أن الإنسان ينفصل عن شيخه ويظن أنه يعرف كل شيء، فبالتالي تأخذه النزعة النفسية إلى أن يشدد على نفسه ويشدد على غيره. والله سبحانه وتعالى يقول يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول يسروا ولا تعسروا، وبشروا ولا تنفروا. هكذا تصل سر أسرار الإسلام في الوسطية، في التيسير، أيضا في الرحمة. والله سبحانه وتعالى يعلمنا ويرشدنا إلى أن مفتاح القلوب إلى الإسلام الرحمة. والله سبحانه وتعالى يقول لنبيه فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. أعداء الإسلام الآن يصورون الإسلام على أنه دين غلظة، شدة، عنف. هذا ليس حقيقي. الإسلام هو دين الرحمة، والرحمة هي مفتاح الإسلام إلى القلوب جميعا. المفتاح الذي لا يقف أمامه أي
أو أي باب يدخل إلى القلب مباشرة، ويشرح الله صدر الإنسان للإسلام بفضل الرحمة. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد رحمة الله للعالمين. فالإنسان أيضا عليه أن يتمسك بهذا الخلق العظيم، خلق الرحمة، حتى يستطيع أن يدعو إلى الله. لا يدعو إلى الله بالعنف والشدة والقوة، وإنما يدعو إلى الله بالرحمة، بالوسطية، بالتيسير. هذه الأمور كلها هي أسرار لانتشار الإسلام في كل مكان على وجه الأرض جميعا. وأعداء الإسلام يريد أن يفصلوا الإسلام عن هذه الأسرار. يقول هذا دين تشدد، هذا دين غلو، هذا دين تطرف. انظروا إلى المسلمين، انظروا إليهم يقتل بعضهم بعضا ويعصر بعضهم على بعض. هذا ليس صحيح. إنما هؤلاء فئة قليلة لم تفهم الإسلام حق الفهم والفهم الصحيح للإسلام. الذي يفهم الإسلام فهما صحيحا هو الذي ييسر على الناس، هو الذي يكون رحيما بالناس، هو الذي يكون شفيقا بالناس وبنفسه وبغيره، هو الذي يكون متسامحا مع الناس، هو الذي يتعلم هذا كله من مشايخه ومن أساتذته. هؤلاء الأساتذة هم الذين يعلمون الرحمة ويعلمون العلم، لكن أنت بنفسك قد تضل وتزيغ عن هذا الطريق. والنبي صلى الله عليه وسلم وصف لنا هؤلاء القلة، فيقول: يخرج فيكم قوم حدثاء الأسنان. حدثاء الأسنان يعني إيه؟ يعني سن صغير، سن الشباب، سن الشباب. لا أريد أن أقول مثل سنكم، لكن أنتم تلتزمون بطرق المشايخ، فهذه الطرق تعصمكم وتجعلكم على الطريق الصحيح. لكن هو أن يقول حينما يقرأ كتابا يقول: أنا أصبحت عالما. هذه مشكلة تكمن في هنا. أنا أصبحت عالما، فإذا ظن نفسه أنه أصبح عالم سيفتي بغير علم فيضل ويضل. إنما العصمة كلها في أن نتعلم من مشايخنا، نتعلم روح الإسلام الصحيح الذي يكمن في الرحمة، في التيسير، في التسامح، في كل أمور الحياة وفي كل أمور الآخرة. نجد هذا الإسلام أسرار عظيمة، وهذه الأسرار العظيمة هي التي جعلت الإسلام يدخل في كل البلاد. فلا تجد بلد من بلدان العالم جميعا إلا وفيه الإسلام، إلا ويذكر فيه الله، إلا ويقال فيه الله أكبر، إلا ويقال فيه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. هذه نعمة كبيرة أنعم الله بها علينا، نعمة الإسلام. وكذلك أنعم على الأمة الإسلامية بنعمة الإسناد. والعلماء قديما قالوا: الإسناد من الدين، ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. هذه هي العصمة من الزيغ ومن الضلال، والتمسك بهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي أرسله رحمة للعالمين. هذه فقط نصائح قليلة كنت أحب أن أعبر عنها وأعطيكم إياها، لعل الله سبحانه وتعالى أن يجعل منكم القدوة الحسنة التي من خلالها يدخل غيره في الإسلام حينما ينظر إلى المسلم، لأن هذه مسؤولية كبيرة علينا. أنا مسؤوليتي أن أطبق الإسلام في نفسي، أصلي وأصوم وأحج وأفعل العبادات وأذاكر دروسي وأتعلم العلم، هذا في نفسي. لكن في نفس الوقت أنت تقدم قدوة صالحة لغيرك. حينما ينظر إليك غيره ويقول: هذا هو المسلم، هذا هو المسلم الذي يتعلم العلم، المسلم الوسطي المعتدل الذي ليس فيه عنف وليس فيه تعسير على الناس وليس فيه تشدد ولا تطرف. هذا مسلم حقيقي. لكن لا تعطي صورة سيئة عن الإسلام أبدا، لأن فقط كثير من الذين دخلوا في الإسلام فقط دخلوا في الإسلام لأخلاق المسلمين. أخلاق المسلمين
والله سبحانه وتعالى يصف نبيه صلى الله عليه وسلم فيقول: وإنك لعلى خلق عظيم. جزاكم الله خيرا، وشكر الله لكم، وبارك في أساتذتكم وفي جامعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.